اهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامج ريفيوهات. انا حسن عبد الحميد وعلى السريع ومش هطول عليكم كتير. المسلسل اللي معانا هو مسلسل العتاولة. العتاولة الجزء التاني، وهتقولوا لي العتاولة يعني هقول لكم يعني يلا بينا احكي لكم واقول لكم ايه اللي بيحصل. مبدئيا انا مبسوط قوي من حاجة، هتقولوا لي ايه هي؟ وجود النجمة الكبيرة الخطيرة فيفي عبده. نجمة فيفي عبده عاملة فرق وعامله دويتو المعلمه جديده مع عيسى الوزان مع باسم سمره، حاجه دويتو ما حصلش. انا كنت متاكد ان الجزء التاني هم هيرجعوا ان هم يعملوا عمليات تاني. ايه السبب بقى اللي رجعهم يعملوا عمليات تاني؟ ان بنت نصار بنت احمد السقا عندها ضمور في العضلات، والضمور في العضلات ده بيحتاج علاج لحقن تكلفتها بتعدي تقريبا 100 مليون 200 مليون. فهو يعمل ايه؟ يعني هو طبعا كان رافض في الاول رفض تام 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 انه يرجع تاني للسرقة وكده، بس حنا بقى مراته قالت له يا ترجع يا طلقني يعني. وخلوني كمان اقول لكم، هتقولوا لي الحاجة جديدة دي مين او ظهرت في المسلسل ازاي او ايه حكايتها؟ ان هي بتدعي لهم، يعني بتدعي للعتاولة نصار وخضر، مفهماهم ان سترة اللي هي كانت عاملة دورها في الجزء الاول الاستاذة فريدة سيف النصر، ان سترة دي كانت انتمتها وحبيبتها الروح بالروح. يعني بنكتشف المشاهد ومرور الحلقات ان في عبده او شديدة كانت قاعدة بتتكلم مع البنت اللي هي يعني بتشتغل معاها او مساعدتها او كده، اللي هي بنتها في الحقيقة عزة. بتتكلم معاها بتقول لها انا سترة دي بكرهها، انا وهي كنا صحاب وانتيم زمان لحد ما عملت فيها مغرز، كانوا يعملوا عملية سوا ليها علاقة بدهب، يعني لحد ما سترة خلت هي الدهب ودخلت فيفي عبده السجن. ففيفي عبده بقى ايه، طالعه عايزه بقى تاخد الدهب اللي سترة خدته منها. طبعا احنا طبعا العتاوله ما ينفعش تعدي من غير ما يكون في ايه، خناقه كده. حد من المنطقه طالع جديد عامل فيها الايه جامد الفظيع، عايز يعني ايه، عايز يحط عليهم اسمه ديشو فيشو حاجه كده يعني. فخناقه فضرب فكذا فكذا فكذا، الشارع كله ايه قام على بعض. خلاص الخناقه خلصت. تظهر مين بقى؟ تظهر سيدة اعمال اسمها ايه، اسمها عدولة دي اللي بتقوم بدورها نسرين امين. فنسرين امين طالبه العتاولة دونا عن الخلق كلهم هم يعملوا لها ايه، يعملوا لها عملية. ايه هي العملية دي؟ ان هم يسرقوا حتة الماظة من حد تقيل، يعني رجل اعمال تقيل. بس اشترطت على خضر وهي بتتفق معاه على العملية انه نصار لازم يكون موجود. نصار مرضيش، فخضر خد الرجالة بتوعهم بتوع العتاولة وطلع هو. بس خضر اتفق مع حد هو اللي يجيب له الألماظة. فالحد ده يا عيني راح خابط الشخص اللي جاب الألماظة على دماغه وخد الألماظة هو. الحد ده اللي هو محمد علاء جامايكا، على فكرة يا جماعة ممثل خطير برضو بحبه جدا. فطبعا عدولة عرفت ان هي نسرين امين عرفت ان خضر ما قدرش يجيب الايه، الألماظة اللي عليها العين. خطفته، قالت له طب انا مش ايه بقى، مش هسيبك غير لما ايه تجيب لي نصار هو اللي يجيب لي الايه الألماظة. طبعا نصار عرف ان خضر اخوه خطف، الدم غلي في عروقه وخد اسكندرية كلها وراحوا ايه. فقرروا ان هما بما انهم خايفين على اهل بيتهم يعني وستاتهم وزينة، وخايفين بقى على كل ستات العتاولة، يعني قرروا نخبيهم فين. بيقولوا نروح ماتش على الاقل الدنيا هتبقى زحمة وهنتدارى في الناس ومحدش ايه هيعرف يجيبنا. هم عمالين يقولوا الاتحاد وايه الاقي لك النادي الاهلي طلع في وشي وعيسى الوزان طلع عايش وعمال يقول يلا بينا يلا بينا في وسط الجمهور. عيسى الوزان طبعا عايش، هيسيبهم يتهنوا بالعملية؟ لا مش هيسيبهم يتهنوا. طلع الشخص اللي خبط بني، اللي هو اللي شغال مع العتاولة، اللي خبط بني على دماغه وخد الألماظة، ده اللي زقه عيسى الوزان أصلا، والألماظة بقت مع عيسى الوزان. بما ان العملية الاولى ايه خلصت وبتاع، خلاص. اتاري بقى عدولة دي جت ليه بقى؟ اتاري كانت بتحب مين زمان؟ كانت بتحب نصار. ونفسها ترجع حبها القديم. هي طبعا عمالة تحاول تقنع فيه انه يرجع لها ويطلق حنة، هو مش عايز. قالت له طيب لو انت رجعت لي اسكندرية كلها هتبقى ملكك، لو ما رجعتليش هتفضل طالع نازل في مصايب يعني. قرروا ان هما يرجعوا يشتغلوا مع ياسر وزان تاني، طبعا علشان نصار يعرف يجيب تمن حقن بنته. العملية الجاية مع مين؟ العملية الجاية دي سيدة ما هي تبدو انها سيدة اعمال، انما هي تاجرة اعضاء بشرية.
يخشوا عليها ازاي؟ يخشوا عليها داخله منين؟ ان نصار وخضر دول جرسونات في الحفله، وباسم سمرة يا جماعه في المشهد ده موتني من الضحك. عامل فيها هادي البحيري، وعامل بقى باروكة شويه كده فظيع. معقول يا هانم؟ معقول يا هانم كده؟ هما دي كانت نمره. هو نصار وخضر والوزان متفقين عليها ان هما يدلقوا على الوزان العصير. ليه؟ لان هم عارفين ان تاجرة الاعضاء دي او جمانة مراد تحتكم على ثروة من الفلوس والذهب جوه اوضة معينة في الفيلا. عملوا عليها الفيلم ده ان ان العصير اتدلق على عيسى الوزان، فقالت له لا ازاي قعدتك اقلع يعني اللي هو كان لابسه، وهم يظبطوه لك، وكل ده عشان يخشوا الايه، يسهلوا يعني يدخلهم الايه، يجيبوا الفلوس والحاجة. ما انا برضو من الحاجات برضو اللي يعني اللي مش مبسوط منها قوي الصراحة، التيخ والطخ الكتير والضرب ايه يا جماعة؟ هو كله ضرب؟ في ايه مالكم؟ وبعدين دخلوا الأوضة لقوا واحدة عاملة زي المرأة الحديدية، فضلوا يضربوا فيها يجي 5 دقايق ما بتقعش، لحد ما اتكتروا عليها الاتنين وايه بقى، وربطوها وخدوا بقى الايه، خدوا بقى الفلوس وكل ما تشتهيه الأنفس. مين بقى عرف بالموضوع؟ وعربية جت وراهم بعد ما خدوا الفلوس بقى وماشيين في الطريق. رجالة عدولة. تقولوا لي عدولة عرفت منين؟ اقول لكم راحت لحنة اللي هي مرات نصار اللي هي زينة، واستفزتها، قالت لها جوزي هيعيشني في مستوى احسن من اللي انا عايشة فيه، عشان بتقول لها بدل ما انتي اعلى يعني. مشادات حصلت بينهم يعني، مش فاكر الكلام بالظبط. فالمهم حنة وقعت بالكلام ان هما ايه في عملية جديدة. عدولة عرفت طبعا ايه، عايزة تاخد هي كريدت الفلوس وكله لوحدها. فالرجالة اللي هم طالعين ورا نصار وخضر ضربوا عليهم نار. خضر اتصاب إصابة جامدة وكان هيموت، بس ما ماتش يعني، اطمنوا ما تخافوش. ونصار فضل عايش. في بقى مشهد عيسى الوزان هو اللي ايه، هو اللي انقذهم، هو اللي خدهم في المخبأ بتاعه، عالجهم وبتاع. المشهد عيسى الوزان مع الدكتور، خضر لازم يعيش ده ورزع الدكتور على قفاه. المشهد ده موتني من الضحك. فانا بقول لكم من الحاجات برضو اللي ما انبسطتش منها قوي، ليه الضرب ده كله؟ بعدين في حاجات يعني انتوا اكيد عارفين انا بتكلم في ايه، سواء شتايم سواء اي حاجه سواء الفاظ. يعني في حاجات ما لا تتماشى مع شهر رمضان. انا عارف ان المسلسل اتعرض رمضان اللي فات وكل حاجه، بس السنه دي حاسس ان في حاجات زياده شويه، وانتوا اكيد يعني اكيد فاهميني وفاهمين انا بتكلم في ايه. نصار وحنة حصل بينهم مشادة، لان هي راحت والمشهد ده كان حلو قوي بين احمد السقا وزين على فكرة. حنة عرفت مكان نصار وخضر المخبأ بتاع عيسى الوزان، وراحت عشان تطمن عليهم. فطبعا احمد السقا، وكان بالمناسبة كان طارق لطفي خلاص فاق يعني ومن الغيبوبة اللي كان فيها وبقى كويس. زي ما قلت لكم هي راحت طبعا حنة عشان تطمن على نصار. فلما راحت له نصار قال لها يا عدولة جت المنطقة عندنا يا حنة؟ قالت له اه جت، وهي استفزتني وانا اضطريت اقول لها ان انتوا رايحين تعملوا عملية. قال لها انت كنت هتضيع مني اخويا، وبسببك اخويا اتضرب بالنار، انت طالق. مين فرح وزقطط وكان ناقص يرقص؟ عدولة. فعدولة بقى والوزان اتفقوا ان حنة كفاية عليها كده ولازم تموت. حنة سابت البيت عند مامتها ومشيت. مشيت ليه؟ عشان مامتها كانت عايزة نصار تكلم نصار انه يجي يصالحها يعني وكده. فقالت لها انت بتقللي من كرامتي، انا هسيب لك الايه البيت وامشي. فهو طبعا لحد دلوقتي ولا لاقي حنة ولا لاقي بنته. حنة وبنته يعني وقعوا في راجل طيب خدهم عنده يعني. عملية الألماظة خلصت. خش بقى في عملية جديدة، ان ده راجل عنده مقبرة فرعونية تقدر بتمن جامد جدا جدا رهيب يعني. فعملوا عليه قصة. هو الراجل ده نقطة ضعفه، الراجل الصعيدي ده نقطة ضعفه الوحيدة ان هو ايه، نفسه يخلف. فالمساعد بتاع الراجل الكبير او العمدة ده تبع عيسى الوزان، فهو اللي جاب يعني اللي جاب خضر ونصره كده ليهم على اساس ان هم هيعملوا له عمل او حاجة زي كده تخليه يخلف. ودي طبعا ايه كلها كانت اشتغالة عشان يوصلوا للمقبرة اللي تحت الارض. وصلوا للمقبرة، مين جه كبس عليهم وهم بيفتحوا الباب؟ العمدة والمساعد بتاعه. وعايز اتكلم معاكم في نقطة مهمة قبل ما امشي. اللي عامل شخصية السبتي احمد كشك، واللي عامل شخصية عاطف الخطير مصطفى ابو سريع، الاتنين عاملين دويتو مع بعض، شايلين الكوميديا مع الوزاء مع باسم سمرة ومع فيفي عبده. مصطفى ابو سريع عليه افيهات يا جماعة فظيعة. انا يمكن بس الحاجات اللي يعني اللي ما حبيتهاش قوي في المسلسل زي ما قلت لكم الشتايم، المشاهد كده يعني. بس وهنشوف بقى مع بعض إيه اللي هيحصل في العتاولة، وهيسحلونا معاهم انا خايف الاقي نفسي
رايح متدبس معاهم في عملية وانا معرفش. يلا همشي واجيلكوا الريفيو الجاي. باي باي.